أهلا بيكم في الجزء الثاني من قوانين السلطة في الحياة وفي الأعمال. كتاب روبرت جرين 48 قانون. خلصنا بارت 1، هنحاول نكون أسرع شوية في بارت 2. في الخلاصة مع وائل بنضغط كل الأفكار بحيث إن هي توصل لك مضغوطة، فأتمنى لو عجبتك المعلومات والفيديو عجبك تعمل له لايك وشير، ويلا هنبدأ الجزء الثاني. قانون ال16 أو ال16 أنا ما قدرتش أفهمه كويس، يعني تحليله حتى مش منطقي بالنسبة لي. use absence to increase respect and honor. بيقول روبرت جرين هنا غيب كتير علشان يبقى ليك شكل مختلف او شكل مهم. يعني هو ما يقصدش غيب يعني غيب عن الشغل، بس اختفي عن الانظار كل شوية. هذا يعطيك باور، خليك مش موجود، مش متاح في كل الاوقات. يعني في القانون ال17 كلام جديد خالص. keep others in suspended terror. خلي الناس اللي حواليك تشعر بالرعب، ما تخليهمش حاسين بالراحة. قوانين روبرت اللي جنني خلاص. don't build fortress to protect yourself. isolation is dangerous. بيقول لا تبني قلاع كي تحمي فيها نفسك، ولكن لا تنعزل. بالعكس هو بيقول دايما، يعني انا مع ده مبدأ كويس جدا. بيقول انخرط دائما بالناس ولا تنعزل. حين ان هو من شوية يعني قانون عكسه تاني كان بيقول ان انت غيابك يديك قوة، لكن هو دلوقتي بيوصيني ان انا لا انعزل، بالعكس انخرط مع الناس اكتر. لكن القوانين والافكار هنا عند روبرت جرين بدات تكون فيها تناقض. لكن رجع تاني بيقول في حاله الدفاع عن نفسك لازم تخترق في وسط الحشود. كمان بيقدم لنا هنا في القانون 19 know who you are dealing with. طبعا ده اكيد صحيح 100% نتفق عليه. انا لازم اكون عارف مين الشخص اللي انا بتعامل معاه، عنده خبرات عامله ازاي، عنده امكانيات عامله ازاي، هو مصدر قوته ايه، مصدر ضعفه ايه. لكن في قانون رقم 20 بيقول don't commit to anyone، بمعنى لا تلتزم تجاه اي شخص. يعني فسرها انت ما تكونش ملتزم ولا عليك اي التزامات ناحيه اي شخص من الاشخاص اللي معاك في العمل. يعني من الاخر افرق بين colleague and friend. قانون 21 بيقول play a sucker to catch a sucker seem dumber than your mark. يعني بيقول حاول تظهر نفسك شخص اغبى مما انت عليه، خصوصا قدام المديرين. اعطيهم هم فرصه يعبروا عن ذكائهم، وبان انت في مرحله اقل من الذكاء، ده يعطي لك قوه. في القانون رقم 22 use the surrender tactic. تكتيك الانسحاب. يعني في حالات المواجهه انت بسرعه تستخدم تكنيك الانسحاب transform weakness into power. نحن لسنا جزء من المشاكل، ولكننا دائما موجودين اثناء فرض الحلول. قانون ال 23 concentrate your forces. يعني ركز على قواك، ما تقعدش تشتت نفسك بين افكار كتير، بين مواضيع كتير، او بالضبط تكون عارف فين نقاط قوتك اللي تشتغل بيها وفين نقاط ضعفك اللي انت محتاج تطورها. بالنسبه للقانون ال 24 play the perfect quarter، او هو متناسب مع كمان keep your hands clean. يعني كده 24 و 25 هو له علاقه بالريبيتيشن، ان جزء مهم جدا جدا ان انت تكون يدك نظيفه، ان انت غير فاسد غير مرتشي، مفيش نقاط ضعف عندك في العمل علشان تفضل بقوتك، والا صورتك هتتهز. قانون 26 recreate yourself. قاعد خلق نفسك، قاعد استكشاف نفسك، طور مهاراتك. ده طبعا جزء يعني نتفق كلنا عليه، لازم اشتغل على تطوير مهاراتي. عندي القانون ال27 قانون انت فسره براحتك. يعني هو بيقول play in people's need to create a cult like following. العب على احتياجات البشر، يعني خليك خبيث، خليك حريص. كل شخص له احتياجات خاصة، وهذه الاحتياجات لما يكون هو في عز احتياجها ابدأ اعرض عليه ان انت تعملها له. يعني من الاخر استغل ظروف الاخرين عشان تعطي لنفسك قوة. مبدأ غير اخلاقي. في القانون 28 بيقول interaction with bulk. يعني خش على حاجة وانت مغمض. هو ده المعنى بالضبط حرفيا. لا خليك واثق في نفسك. قوانين الاداري القوي انه يكون واثق في نفسه، السيلف كونفيدنس عنده يكون عالي جدا. interaction as blind plan all the way to the end. يعني خطط حتى النهايه. خطتك تاخد مراحل كثير، لكن انت عارف البدايه والنهايه. وانا بتفق معاه تماما ان التخطيط من اهم مراحل القوه. make your accomplishments seem effortless. بيقول هنا في القانون روبرت جرين ان ما حققته ما تم انجازه. يعني لا تتباهى بيه زياده عن اللزوم، بالعكس بين للناس ان effortless يعني انت ما بذلتش مجهود كبير علشان تعمل الحاجه. انا شخصيا ما اتفق معاه في هذا الراي، بالعكس انا عندي مجموعه من النجاحات محتاج اتباهى بيها. في القانون 31 بيقول control the option. انت اللاعب الاساسي، انت اللي لازم تتحرك وتسيطر على كل مفاتيح اللعبه اللي انت فيها. انت اللي بتتعامل مع الموظفين، انت اللي بتمنحهم بعض الاشياء
وتمنع عنهم بعض الاشياء. قانون رقم 32 لروبرت: play to people's fantasy، يعني شوف الناس بتحب تعمل ايه واعمله لها. ده ابحث عن كل شخص له فكره معينه، له شيء معين هو بيحبه بينتمي اليه، وانت هتروح له في نفس المكان ده وتقول له ان انت هتساعده. فبالتالي هنا انت بتمنح لنفسك مصدر قوه على هذا الشخص لانك بتلبي له احتياج معين. قانون 33 بيقول discover each man thumb screw، يعني ابحث في كل شخص قدامك على نقطه ضعف، على مكان معين تدخل له منه، وده مطلوب في التفاوض وفي الاقناع. ابحث عن نقاط الضعف الاشخاص اللي قدامك او الاشياء اللي بتثير اهتماماتهم وادخل لهم منهم، وده اكيد في علم الاداره موجود. اما لو 34 be royal in your own fashion act like a king to be treated like one، اعمل نفسك اهم واحد في الشغل علشان تتعامل كده فعلا وعشان توصل للنوع ده من المعامله. يطلب مني ان انا اتعامل على اني ملك واخد كل الصفات الملكيه داخل العمل، بان انا اهم واحد دائما في الظهور، في معظم الصور انا موجود، في الاجتماعات الاداريه العليا انا بكون موجود، فانا كينج في مكاني. بالنسبه للقانون 35 بيقول master the art of timing، يعني طبعا مساله الوقت وتايم مانجمنت واداره الوقت، طبعا دي يعني مهاره اداريه عاليه جدا لازم تكون موجوده عند كل اداري. كمان في law 36 disdain things you cannot have ignoring them is the best revenge، مهارات وظيفيه او اشياء انت حابب تمتلكها بس مش قادر تمتلكها ignore them تماما، تجاهلها، انساها. قانون 37 بيقول create compelling spectacles، البادي لانجوج واستخدامك للبادي لانجوج ده شيء مهم جدا وشيء مؤثر. لكن انا اوعدك ان في فيديو جديد نازل عن البادي لانجوج ان شاء الله باذن الله هنتكلم عنه، فهو بيتكلم ان البادي لانجوج لازم يكون من النوع المؤثر، وده محتاج حلقه كامله علشان اعرف كيف اؤثر باستخدام البادي لانجوج. Flow 38 think as you like but behave like others، فانت مهم ان افكارك اوكي انت مقتنع بيها، لكن لما تحب تحولها للسلوك وتندمج في وسط المجتمع لازم تفكر بطريقه تعجب الاخرين. Law 39 stir up waters to catch fish، يقول ان عشان تصطاد سمك كويس لازم stir up water، تحرك الماء الراكد. نقطه مهمه جدا ان انت تطلع الافكار الجديده، المواضيع الجديده، الشخصيات الجديده، الناس الجديده. Law 41 بيتكلم عن stepping into a great man shoe avoid doing this، يعني هو هنا بيقول لا تقفز في مكان الشخصيه المقدسه عندنا في العمل، او في حد مثلا ممجد شويه في العمل هو بادواره الاشرافيه الاداريه بتحقيق الاهداف، سايب لنا ذكرى وهو الحين مش موجود معانا في الشغل، انت لا تقفز مكانه ولا تاخد ده المكان. طب لو هو كمان موجود معانا الجريت مان ده، بالعكس انت سيبه جريت مان زي ما هو واعطي له دعم انه يصير جريتر اند جريتر، يصير اقوى واقوى. لو 42 بيتكلم عن strike the shepherd and the sheep will scatter، اللي هو اضرب المربوط يخاف السايب. ابحث عن اكبر راس وابدا اشتغل عليها، ابحث عن اكبر شخصيه مؤثره في الموضوع واشتغل عليه. ان انا يعني لو في حاجه جداليه مش لازم اتجادل مع جميع الاشخاص، لكن البوس لو فيهم شخص ده عشان يعطيني انا باور فانا بناقش مع البوس، بس الفكره الجدليه دي يعني. في القانون 43 work in the hearts and the minds of others، اعمل على كسب حب الاخرين، تعاطفهم معاك، وكمان كسب عقولهم بان هم يعني افكارك تعجبهم او ان انت تحترم عقلياتهم من خلال النقاشات اللي بتدخل فيها، ودي فكره طبعا ايجابيه جدا. لو 44 disarm and infuriate with the mirror effect، mirror effect ده كنا اتكلمنا عنه في فيديو الاقناع والتفاوض، هتقدر تشوفه موجود عندك في الوصف في القناه تحت او موجود على اليوتيوب شانل. ميرورينج هو حاجه مهمه جدا في الاقناع والتفاوض، وان انت تكون شخص مقنع، شخص مؤثر، ان انت بتعمل ميرورينج، سواء بتاخد من كلام الشخص المتلقي بعض الكلمات وتعيد صياغتها وتتكلم بيها تاني، او ان انت تعمل نفس حركاته. قانون 45 يعني انا اتفق معاه 100%، breach the need for change but never reform too much at once، يعني انت عندك قابلية صحيح للتغيير، التطوير، ده كله مقبول جدا، لكن احنا مش هنغير كله مرة واحدة. اوكي انا منفتح على التغيير، عندي قابلية للتغيير والقبول الاخر، لكني مش هغير كل شيء مرة واحدة. قانونين حلوين بصراحة، اللي هو 46 never appear too perfect، لا تظهر بان انت الشخص الكامل، دائما باين ان عندك بعض مشاكل النقص في المعلومات او في المهارات. لو 47 don't go past the mark you aimed for in victory learn when you stop، يعني من الاخر لا تتباهى بكل انتصاراتك بنسبة 100%، خلي فيه جزء كده انت عارف امتى تقف عنده، لا تعدي اهدافك. يعني انت كان عندك هدف معين ان انت توصل لرئيس ادارة هذه المجموعة مثلا،
تصير المدير بتاعهم. فانت ما دام وصلت للاداره تباهى الحين، اعمل فيكتوري، احتفل بالانتصار، وبعدين ده هدف جديد بقى ان انت تبقى صاحب المؤسسه، ده هدف جديد بشغل جديد خالص. اما القانون الاخير من قوانين روبرت جرين هو assume formlessness، يعني لا تفتح حدودك للاخرين، لا تجعل في مجال للشخص ان هو يدخل يستكشف في شخصيتك او في طبيعه عملك ما هي نقاط قوتك ونقاط ضعفك، ما هي الاشياء التي تستطيع ان تفعلها والاشياء التي لا تستطيع ان تفعلها. اقفل على نفسك. العزله، فكره العزله اللي بتعطي للشخص قوه، وده كان القانون الاخير لروبرت جرين. وبكده يبقى تقريبا لخصنا ال 48 قانون اللي فيهم قوانين كتير غير اخلاقيه. ابتدأنا في الفيديو مع بعض بانواع المديرين والفرق ما بينهم وازاي نتعامل مع كل شخص، لكن ال 48 قانون The 48 Laws of Power by روبرت جرين هو واحد من اهم الكتب الاثاره جدلا. تعبتنا جدا في تلخيصها، كمان المصادر فيها الحمد لله متوفره، ما تنساش المصادر هتكون موجوده في وصف القناه تحت، تقدر تطلع عليها كلها. في الحقيقه انا مبسوط جدا ان انا عملت الفيديو ده، رغم ان هو كان تعبني جدا في هل هنعرض الافكار الغير اخلاقيه ولا لا، لكن الحمد لله قدرنا نعرضها ونصيغها بشكل ان شاء الله يكون لائق ليك. لو عجبك الفيديو ما تنساش توصي علينا لحبايبك يشوف الفيديو، واستناكم ان شاء الله في الفيديو القادم. خلاصة مع وائل، اتشرفت بيكم، مع الف سلامة.